عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير، ويلا نبلش ال vlog. سامعين هالصوت الجميل؟ انا اليوم صحيت على هالصوت. صباح الخير، صباح الورد، بشوفكم في الجامعة. شايفين بهالحركة، حركة التحويل، مر تقريبا 6 ساعات. تخيلوا. تعرف شو عملت بهال6 ساعات؟ اول اشي حضرت المحاضرات، ومحاضرات اليوم صراحة كانت يعني جدا هيك استمتعت فيها كثير. بعدين اكلنا الاكل المعتادة، رز مع تونة مع بيض. بس هاي اللي سويته يعني باخر 7 ساعات تقريبا، هم 7 ساعات ونص، ما عملت غير اني حضرت المحاضرات واكلت بس. هي اليوم الجو روعة عن جد، لانه احنا حاليا في فصل الربيع، عماله الاجواء بتصير اجمل واجمل، عمال الدنيا بتصير ادفى والشجر بصير اجمل، والشجر عماله بيتلون، حتى البني ادمين بتحسهم مبسوطين هيك، الكل فرحان، الكل بيضحك، الكل مبسوط من الجو. صدقوني كل هذا الاشي من الجو. واكلة امبارح واكلة كمان اول امبارح الاخطبوط والحشرات. بوعدكم اليوم ما راح نجرب اكلة جديدة. صراحة قد ما هي الاجواء حلوة اليوم نفسي اضل بالجامعة، بس حاليا لازم نروح على البيت. تحية جرس الاشعارات اليوم راح تروح لبشرى. بشرى شكرا لانك فعلتي جرس الاشعارات، واذا حابب اني اوجه لك تحية فعل جرس الاشعارات. خلينا نشوف تحية بكرة لمين راح تروح. حاليا خلينا نغير على السريع. الي تقريبا 5 ايام ما ركضت بسبب المرض، بس ان شاء الله انه اليوم راح نعوضها بالنهر ورا. اكبر دليل على اني الي زمان ما اجيت على النهر الحشيش، شايفينه؟ لما كنا نركض هون اخر مرة ما كان طالع. سبحان الله كيف الربيع عن جد بين يوم وليلة هيك الدنيا كلها تتغير. المفروض انه نبلش تحماي، بس سامعين الصوت؟ في واحد قاعد على الجسر فوق عماله بيعزف. شو رايكم نتدمر شوي؟ okay بمزح بمزح بمزح. خلينا نبلش تحماي. يلا نبلش ركض. طلعوا كم كلب جايبين، 1 2 3 4 5 6 7 8، مزرعة كلاب، مزرعة. واكثر سؤال بيوصلني، ابراهيم لما تحط الكاميرا وتركض ما بتخاف عليها تنسرق؟ اكيد بخاف عليها تنسرق، بس هي بتكون لحظات يعني ثواني معدودة زي ما شفتوا، ما بحطها وبضل اركض. وهيك نكون خلصنا، وحاليا نروح البيت. Let's go. امبارح روحت على البيت ما قدرت اني اكمل ال vlog، ما بعرف شو صار، فجأة نمت، اصلا ما روحت الا صارت الساعة 11. حاليا ناخذ جهاد ونطعميه اكل كوري، نشوف كيف راح تكون ردة فعله بالاكل الكوري. طبعا ما راح طعميه اي اكل، لا، طعميه اكل هو عمره ما جربه. يلا يلا بسم الله خلينا نبدا مع مش كلاب، قصدي مطعم الجنب، مطعم الكلاب. ورونا برا المحل، استنى شوي. What's your name? 이름이 뭐예요? 저요? 어. 그래요. 저랑 친구할래요? 와, 외국인 싫어요? 아니 아니요, 좋아요. وصل لك. في غاز قدامنا، الغاز هذا حط عليه الاكل، الاكل حاليا راح ينطبخ قدامنا. طبعا ايش مكونات الاكل كمان شوي بنشوفها مع بعض. يلا. بس في كمان هون هاي الساعة، شايف هاي؟ ايش تسوي؟ هاي لما تخلص نعرف انه الاكل استوى. نقضيها طبخ اليوم، احنا مش جايين ناكل، جايين نطبخ. شايف المكونات؟ بيض، سمك مع رز مطحون، معكرونة، اندومي، توبوكي. خلينا نشوف شكلها بعد ما تستوي. تقريبا شبه استوى. بسم الله. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا ناكل هسه الاكلة لاول مرة راح اتذوقها صراحة، يعني شكلها صار يشجع هسه، قبل ما كان قبل الطبخ نشوف شغلات غريبة، بس حاليا انا شايف اللي بعرفه، بس اللي بعرفه من الاكلة هاي هو البيض. بيض النودل. ايش الاشياء الثانية هاي؟ طيب. ايش أبدأ؟ اول شيء بدي اياك تجربه. طبعا الاكلة هي اسمها اوجو توبوكي. المكون الاساسي تبعها الاندومي والتوبوكي، هذا اسمه توبوكي. فاول شيء جرب. 이걸 먹든지 아니면 매운 차를 판다 할까 치즈 넣었다는 거. Spicy. توبوكي ليش كثير spicy؟ حار؟ والله. هيك. مو انت حكي له؟ لا والله. والله صرت انقص منك. طبعا فيها بيض، فيها معكرونه، فيها اندومي، فيها خضار، حد النودلز الحار. جد حار. 여기요. لازم نجهز المي. حليب حليب يا ولد، حليب. جرب هالشيء. سحالي. لا لا لا، ما في. طبعا الاكلة هاي ما فيها ولا لحم ولا دجاج ولا سمك. 감자튀김은 생으로 주셨는데 김말이는 냉동, 저희가 냉장고. خبز خربان. رز مطحون. رز مطحون. تعرف ايش راح يعجبك؟ نودلز هاي بيضاء. بيض. الله عليك، الله عليك. انا بعرف. حطيت معها سلطة. بعرف انك كنت ايام اليابان تاكل بيض بيض، حتى البنت اليابانية قالت لك انسى. يوكي. يوكي كل شوي تقول له بيض، تعشيت بيض. حتى البيض spicy. ارحمونا ايها الشعب الكوري. الشعب الكوري معروف عنه الناس بيعشق شيء اسمه spicy، اغلب اكلهم spicy. ضل شغلات، شايف شغلات كثير. مالك وقفت. عيني عيني. لازم تخلص كل نهار، لا تقول لي لا يا حار زلمة. وبحرقهم. لا، التوباكي حلوة. توباكي توبوكي كمل ولا لا؟ في كمان شيء انت ما اكتشفته غير الاندومي، في معكرونه. زمان المعكرونه والاندومي. لا لا حكي، هاي مش لا، هاي اندومي شفافة بسموها، صح؟ هاي مكرونه تيجي هيك straight يعني. طبعا هسه رح نطلب كمان ونحط هون نزيد شغلات. لا لا لا، لحالك، لا، لحالك معلم. تفضل تفضل استاذ جهاد. يلا يلا. Thank you. كويس لبسونا هاي يا هيك عادي كب زي ما بدك. بس يلا اوص خمسة. توبوكي. في منه توبوكي بال cheese. والله يمكن اذكى بال cheese. طلع فن استخدام العيدان مع جهاد. بكمل بتدرب. بتتعذب مش بتضاء. تفضل، رح توقف معاناتك مع العيدان استاذ جهاد. تفضل. عيش سيدي. احكي لك ألذ اكل الاكل الحار، مع ولا ضد؟ مع؟ مبين من شفايفك انك مع. يلا قربنا نخلص ولا شو رايك؟ ممتاز 100%. ممتازة؟ Fighting على قول الكوريين. مستمرين معكم بالاكل الحار، لسه ما انتهت جولتنا هون. وصلوا هذا الفيديو 10000 like في 24 ساعة. 10000. 10000. نعمل الجزء الثاني والثالث والرابع كله. انا عمري ما جربت اكل مع جهاد. لا، جربنا النودلز بالثلج وهاي ثاني تجربه. التجربة الجاي راح افاجئكم. ايش مالك؟ فهمت انا شو صار؟ اسحبها. صف ايش؟ اقسم بالله حسيت بدوخه اول ما دخلت فرنسا. نروح على الانعاش رجعنا. جد؟ شوي بس. انا هسه بطلت حاسس الحار مش بفمي، بعيني حاسس، اقسم بالله. الحمد لله هيك بنكون خلصنا اكل، بس نعرف هسه ايش بدها. ايش بدها؟ حليب حليب، راسك صار يوجع. حرارة هون يا زلمة، دماغي مكفي اطلع من كوريا. بدك مني يا زلمة؟ ليش ناكل spicy؟ على ما اظن انه بدها كمان ثلاث من هذا، ولا شو رايك؟ ارجع ارجع نجيب. طيب حاليا اجينا على هالمحل بعد ما اكلنا وشربنا حليب، اجينا عشان نشوف جهاد بده يشتري كم بلوزة. ثلاث ثنتين صحيح. Okay let's talk, let's talk together. طبعا هذا صاحب المحل، عشان ناخذ تخفيض للجهاد بدنا نعمل say 한국어로. 한국어로? 안녕하세요. 모토. 네. 이름이 뭐요? 이렇게. 아, 조세현이에요. 조세현? 아, 옷 사러 와요. Okay. 네. 성신여대. 성신여대. بقول لكم اسم الشارع. 골드샵 스타일. على اساس انكم راح تعرفوا. Okay done. صار واحد منا خلص، صار يتابع فلوجاتنا واخذ قناتي. Okay nice to meet you. Bye. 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 هيك بنكون خلصنا من كل شيء، وحاليا بشوفكم في البيت. ولحد الان لسه في رسائل تجيني على الانستغرام، على الفيسبوك، على السناب شات: ابراهيم شو صار فيك بعد ما اكلت الحشرات والاخطبوط؟ حاب اطمنكم، ما صار فيني ولا اي شيء، لانه الحشرات اللي اكلناها والاخطبوط اللي اكلناه كلياته قابل للاكل، حتى الحشرات كان مكتوب عليها قابل للاكل، فاطمنوا الحمد لله انا بخير، ما صار فيني ولا اي شيء. بس لما كنت اكلها شوي حسيت انه في اشي غريب في معدتي، لانه مش متعود على الاشي، بس الحمد لله ما صار لي ولا اي شيء ولا اي اعراض جانبيه. طمنوا حالكم وخلص بكفي مسجات، لانه عن جد عن جد كل مسجات ابراهيم شو صار فيك. الحمد لله انا بخير، شكرا لكل واحد سأل علي. واذا حابين تعرفوا اكثر انا شو بصير معي بالايام العادية، سنابي راح يطلع لكم هون، فاذا حابب ضيفني على السناب. وهيك بنكون وصلنا لنهاية ال vlog، بتمنى vlog اليوم عجبكم، خليك ايجابي وسلام.